اللهم يا واحد يا أحد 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 يا واحد يا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عزيز يا وهاب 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 يا عزيز يا وهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ودود يا كريم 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 يا ودود يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا حفيظ يا رحيم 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 يا حفيظ يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني مغلوب فانتصر وأنت خير الناصرين. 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 ربي إني مغلوبا فانتصر وأنت خير الناصرين. إني مغلوبا فانتصر وأنت خير الناصرين. الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي ربي جل الله. حسبي ربي جل الله. حسبي ربي جل الله. حسبي ربي جل الله. ما في قلبي غير الله. ما في قلبي غير الله. ما في قلبي غير الله. لا موجود إلا الله. حتى لا موجود الله. لا موجود إلا الله. حتى لا
محمد صلى الله يسني يا رسول الله نور محمد صلى الله يسني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله. اللهم صل على نبينا صل على محمد اللهم صل على نبينا صل على محمد اللهم صل على رسولنا صل على محمد اللهم صل على حبيبنا صل على محمد اللهم صل على حبيبنا صل اللهم صل على شفيعنا صل على محمد اللهم صل على شفيعنا اللهم صل على نورنا صل على محمد اللهم صل على نورنا صل على آله صل على محمد اللهم صل على آله صل على محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله سبحان الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
अभी हम ज़िक्र खफ़ी करेंगे। सांस अंदर जाए तो अल्लाह, बाहर आए तो हू की ज़रब भी दिल पर ही लगानी है ताकि अज़ाए रोज़ा सभी रोशन हो जाए। सभी हजरात अपनी आँखें बंद संभालें। ज़िक्र खफ़ी। Allah, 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 Allah,
Allah
الله